الدرويش ما يعيدش. فين هما المسؤولين؟ فين هو الدعم؟ الحكومة ما كاينش. الدرويش ما عندوش باش يعيد. واش قطيه تيقول لك 2000 درهم، 3000 درهم. اللي ما عندوش مسكين راه ما يعيدش. الناس راه ما عندوش. واش هذا راه عملو كان داير غير 40000. شو دابا شحال كيقول؟ ثمن خيالي. اللي يدير شي سويت الخير. ادخل السوق، راه الدرويش ما عندوش مسكين كاع. كيجي لهنايا كيدوخ. الناس راه ما عندهمش باش يعيدوا. تيقول لك الدعم، فين هي الحكومه؟ الحكومة قال لك مدعمانا، باش الله اعلم مدعمانا غير بالهضره. واش الحولي حدايا يتباع بمليون؟ وفين الدرويش غيعيد؟ ولا يبيع بمليون؟ واخا يكون كياكلوا l'acajou، ال pistache، ما يبيعوش بمليون. هاد الناس هادو، ولا يدير سويت الخير. ونعجه، النعجه ولاو كيبيعوها بشحال؟ كانت دايرة عام الاول 1000 درهم، ودابا النعجه ولات دايرة 2000 درهم. الناس ما عندهمش باش يعيدوا. الدراوش، اللي يدير سويت الخير. راه بقاو على هادشي هذا راه يوقع بحال ذاك العام، ذاك الروينه اللي وقعت راه يقدر يوقع بحالها. المسؤولين، كنطلبوا المسؤولين يديروا معنا شي حل. واليوم عاد الاول في الافتتاح ديال 10 ايام، وشو على اثمنه كي دايرين. ولا يدير شي شاوي الخير كلش. الله مسكينه غادا كتبكي، ما عندهاش. قالت لي جيت 20000 ما شراتليش. كانوا كي عليا ولا خوتي، ماشي عليا انا. خوتي مساكن ضيعان، خوتي كنبقى على خوتي كيبقاو فيا. والله خوتي مساكن. بالنسبة للسيد اللي عنده ال salaire SMIG ولا واصل 3000، 4000 درهم، ما غيقدرش يعيد. وكانوا قالوا الحولي ديال الصبليون كان غيدخل ب 30000 حتى ل 40000. دابا ملي مشاو الناس عادوا كيبيعوا فيه الكيلو. بالنسبة للحولي ديال 2500 درهم، دابا قليله قليله غتدي بواحد 4000 درهم، 4500 درهم، زايد شويه، لان العلف وداك الشيء كلشي غالي. فينا هما خير بلادنا؟ فينا هما ديال بلادنا؟ حنا ما بغيناش ديال اسبانيا، بغينا ديال بلادنا. اللي دايرين لهم قال لك كتصوموا، كتقول لك 7000 درهم، 8000 درهم اثمنه. الدروس يلغيو هذا العيد كاع، نقولوا بالناقص هذا العيد هذا. حشومه صاحبي، يقولوا 7000 درهم و 8000 درهم العيد بزاف اخويا. الفقير ما غاديش يعيد، 3000 درهم وغالي. راه كان العام اللي فات 3000 درهم وما كيعيدش بنادم، وكيقول لك راه غالي. 1500، 2000 درهم هذاك هو جهد الانسان، راه pauvre اكثر من الغني. هذا العام راه شي حاجة نيت ما كانش بزاف. ما يمكنش بنادم يعيد هذا العام بخير وعلى خير. احنا كنهضروا على بخير وعلى خير على الناس اللي ما خدامينش والناس اللي لان اغلبية جاهم غالي العيد لهذا العام، غالي الحوليه غالي. كاينه 4000، كاينه 5000، كاينه 7000، ما بقاتش ديك 2000، 2500. دابا 4000 الفوق. العموم كيفاش جاك السوق هذا النهار؟ انت في هذا السوق الاسبوعي ديال السوق، كيفاش جاك السوق؟ ربما انت كتسولني على السوق، انا نمشي معاك الى ابعد الحدود، ابعد من السوق. حنا كمغاربه ربما عشنا واحد الامل كبير في عهد التوجهات السامية ديال سيدنا اللي عطى بالنسبة للمخطط الاخضر، لكن النتائج كنشوفوها كارثية وعكسيه لكل ما كان منتظر منه. اذا حنا ملي كنشوفوا الفلاح كيعيش الامرين، هو يعني العلف غالي، الدعم ما كاينش، ومع العلم ان ربما كاين استيراد ديال خرفان اسبانيا مدعمه. اذا هذا الدعم لما مشى لواحد الفئة محدوده، واحد الفئة اللي déjà مستافده، وكيبقى هذا الكساب هو الضحية الاولى والاخيرة والمواطن. اللي كنشوفوا حنايا هو مدعم وكيبيعوا بثمن الناس الكسابه ديال المغاربة. هنا ما كاينش تقنين، هنا ما كاينش تقنين، وكان ربما هنا كنتكلموا على الشعبوية وكلام في الهواء، انما الواقع شيء اخر. ملي كنهضروا على خروف مدعم 500 درهم والثمن ديالو يعني ب 600 درهم، اذا هذا الشخص راه عطى غير 100 درهم، وتجيبوا لنا وتبيعوا المواطن 3000 درهم. اذا هنا افقار الفقير واغناء الغني، هذا هو التوجه ديال هذه الحكومة الجديدة مع كامل الاسف. هنا اكيد لان دائما المواطن هو الحلقة الضعيفة في هذه المنظومة كاملة، وكتبقى هذه الحكومات المتعاقبة اللي كتعطي واحد الامل. راه حنا كنشوفوا وزراء في الحملة الانتخابية كياكلوا البصاره مع ولاد الشعب في الدروبه، لكن من بعد الانتخابات اذا فينا هما الان؟ هنا كيبقى المواطن، وكتبقى هذا البرلمان يعني مجرد واحد الحلبة ديال الصراع خاوي، ديال النقاش يعني مفرغ من المحتوى ديالو للضحك على الدقون. حنا كمغاربه اذا حنا كنشوفوا كل شيء واضح. انت كتقول ربما خطابات في التلفازه، ربما تصريحات، لكن الواقع هو هنا على ارض الواقع، هو المواطن الواقع مر. انا يعني الضعيف ما يمكنلوش يعيد. معاناة يعني ربما كتلاقى مع ناس كتشوف معاناة ديالهم. المعاناة هنا صراحة ملي كتدخل للرحبات بحال هكا. يعني كتشوف يعني واحد الوضع مأساوي كارثي جدا، الواقع المرير اللي كنعيشوا حنا كمغاربه. اكيد حنا كنتمناو دائما التوجهات سيدنا تمشي في واحد الاتجاه صحيح، وهاد الناس يبلوروها لما هو احسن وما هو افضل لهذا المواطن. المواطن راه عيا. تصور انت مواطن عنده مشكل مع مطيشه ومع بطاطا ومع البصله، وفما انك تجي انت تتكلم له على حولي ب 4000 درهم وب 5000 درهم، يعني راه مشكل كبير هذا. وحنا دزنا في واحد الازمة ودزنا في غلاء الاسعار بالنسبة للخضر والفواكه، بالنسبة للخضر اللي في متناول الدرويش. شوف باش نجيك من الاخر، حنا عندنا رئيس حكومة اللي خدا برنامج من عند سيدنا مباشرة، برنامج المخطط الاخضر. مني تولي دولة كتستورد كل شيء، القمح والزيت، الزيت لان كنهضروا على الزيت كنهضروا على نوار عباد الشمس اللي كان يعني العديد من المناطق اللي تحيد ولا بلاصو l'avocat. واش حنا محتاجين l'avocat؟ حنا محتاجين لذاك الغذاء البسيط ديال المواطن، الكاملة بالدارجة المغربية. حنا محتاجين الكاملة اللي المكونات ديالها معروفين، بصله ومطيشه وبطاطا. اذا ملي كنتكلموا على امور اخرى راه كنضحكوا على هذا الشعب. الرسالة ديالك للمسؤولين؟ انا الرسالة ديالي كمغربي في وسط كل المغاربة كنقولوا للمسؤولين الله يهديكم، ديروا شي حاجة ولا سيروا في حالاتكم. الشعب ما بقاش كيثيق حتى في شي واحد، ولات عنده الثقة فقط سيدنا الله ينصرو. الان ربما كتشوفوا بعض القضايا اللي ظهرت على وبعض الوزراء اللي راه كانوا نعطيو حنا اسماء، حنا ما عندناش اشكال مبدع راه في الحبس. علاش؟ لان اختلاس الامانة عامة، يعني ما حافظش على الامانة، اختلاس الاموال ديال الشعب. هذه امور اللي باينة ومعروفة ولات واضحة. بزاف الناس اللي خصهم المحاكمة وربط المسؤولية بالمحاسبه. الا ما كانتش المحاسبة المال السايب كيعلم السرقة. وتحية لكم جميعا. تحية الاخ النوش بوحديته، وحنا عند عزيز علينا وهو يزيد علينا وحنا نشريو. زيد الا فيك شي ما تزيد، وحنا اللي علينا تنشريو ولا تقصر لكش. والنهار اللي تبغي تسد علينا غندخلو ما نخرجوش، واللي تبغي تزيد علينا في شي حاجة نشريوها. قلتها تربينا ربينا، الله يرحم الوالدين. احسن رجل هو اخ النوش، عاش اخ النوش، تحية لاخ النوش. الرسالة اللي باغي نوصل نعم سيدي، المواطنين مقصحين وما قادينش يهضروا، حتى واحد ما قاد يهضر، ما عندنا ما نقولوا، شنو غادي نقولوا؟ وخليه هو يزيد وحنا نشريو، ما عندنا ما نديرو. كنسعاو ونجيبوه، كنموتو ونجيبوه. انا دابا النهار كامل من 6 الصباح ما شديتش 400 ريال، 20 درهم، وما عندي لا باش نشري لا والو، وفحال والو ما نعيطش كاع. اللهم لك الحمد. تحية الاخ النوش، انا قلت لك بوحدو هو يزيد وحنا اللي علينا نشريو. اللهم لك الحمد، الحمد لله، والسلام عليكم. كاين ناس الهجالات، كاين ناس الارمالين اللي ما عندهمش باش يدخلوا حتى 4 ريال ومدمرين هذا الشعب هذا عباد الله. اللهم هذا منكر. واش هذا زعما ما كاينش الدولة اللي تحمي هاد الناس؟ ما كاينش اللي يحمي هاد الناس. الله يجازيكم بخير، اعطيونا لا كاينش اللي يراقب في هاد الاسواق، راه الاسواق راه دمروا الناس. واش بنادم عباد الله خروب ما يسواش 4000 ريال يعطوا له 80000، من يجيبها؟ واش يمشي يكريسي؟ ودابا نقولوا علاش هذوك الناس يديروا الفوضى؟ راه هما اللي تاسسوا هاد الفوضى، الله ياخذ فيهم الحق. احنا شاكين بهم الله، وليدات الشعب راه مدمروا. الله يجازيكم بخير. السوق الله يرحم الوالدين خاص اللي يجي ينظموا، وهاد الناس اللي انتخبنا عليهم راهم مصيبة غدا يوم القيامة مع الله. الشكوى بهم الله، الشكوى بهم الله. الله يجازيكم بخير. هذا الشيء ابغيناه يوصل لسيدنا الله ينصرو، ابغيناه يوصل لسيدنا الله ينصرو، ويراقب الشعب ديالو. راه مشى الشعب ديالو، راه تدمر، ما بقى عنده لا حق لا داخل ولا برا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين. عبد الاله شخص مواطن فاسي انحدر من منطقة حي المسيرة وبالاخص حي النسيم. جينا للسوق على اساس اننا نديروا واحد الزيارة ونشوفوا الاثمنه اللي كاينه في هذا السوق. زعما صراحة هذا الشيء ما فهمناهش كيفاش داير. خروف مازال عاد كيرضع، كنسمعوا الثمن ديالو 40 و50 وشي خروف يعني في المتناول. واللي يعجب ما كاينش. وانا ما كنشوف لحد الان كاين غير الشناقه، ما كنشوفش الفلاحة ما كاينينش. وانتم كتسمعوا شريحة كبيرة من المواطنين كيقولوا بانه الغلاء و يعني ما كاينش. الحاجة اللي حطيتي على يديك كتلقى ما كاين غير 90 100 80 خريف. قلت كان كيرضع، مازال كيرضع، جابوه سولنا لقينا 50 60 40. زعما انا تنتاسف والله الا كنتاسف لهذا الواقع اللي كيعيشوا القدرة الشرائية للمواطن. انتم كتشوفوا كيف دايرة الغلاء، ولا حول ولا قوة الا بالله. عليكم. شوف سيدي الله يجازيكم بخير، راه حنا تقهرنا والجهد لا جهد الله، الجهد لا جهد الله. الناس راه كاينين عائلات ما لاقيين ما ياكلوا، ما لاقيين ما يشربوا، ما والو، مدمرين. واش حوليه ديال 6000 دايرة 34؟ اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. كاينه راه شي شوية تحنوا علينا، الله يجازيكم بخير، حنوا علينا والله ينصر سيدنا، حنوا علينا شي شوية، راه حنا مدمرين باي حاجة، لا حنا لا ولادنا لا كل شيء. راه الناس مدمرة، الناس مدمرة تدمرت. راه الانسان راه يجي يبكي على الناس في هذا السوق، راه يبكي. راه كاينين مساكن اللي كيسعاو نسعاو باب الله جميع، الناس راها مسكينه مشات عند الله. اللهم هذا منكر. حنا كنطلبوا الله يحن علينا من عنده. شوف راه الدنيا مشات بحالتها، حنوا فينا لوجه الله. حنا كنطلبوا المسؤولين يحنوا علينا، يحنوا علينا لوجه الله. راه حنا كنبكيو بكا الدم. انا راه اولا انا وحده لابسه صندره دميكه، الجلابه هي مقطعه عليا. اللهم هذا منكر. راه حنا ما لقينا لا ما نقدم ولا ما نوقع. والسلام عليكم.